معك عبد الجبار، معروف بكازاوي مروكي، تاجر في الدراجات الناريه، وكنقوموا بالاصلاح ديال الدراجات الناريه. واخويا، هذا الخبر هذا راه نزل علينا حنا كتجار اول حاجة كالصاعقه. يعني انا غندوي معاك بصفتي تاجر وبصفتي مواطن كنستعمل هاد الانواع ديال الدراجات النارية اللي هما معروفين الموطور ديال الشينوا. خويا، نهار نزل هذا القرار ديال هاد l'appareil اللي خرجوا كيعبروا بها ال kilométrage ديال الموتور، راه اي موتور كيف ما كان النوع ديالو خويا راه غي dépasser ديك السرعة اللي هما حاطين لينا هما في les normes ديالهم. هو قال لك ما dépasser 57. اي موتور كيف ما كان النوع ديالو غي dépasser ها. في حال الا ما dépassاهاش، يعني راه مولاه غيكون داير هو شي حاجة في ذاك الموتور، كاين شي خدعه تما مخبيها. الموتور خصو يتعبر normalement، يتعبر في الشركه، في la maison، او يتعبر في la visite فاش كيكون باقي يعني double V، باقي جديد، الوراق ديالو باقي ما خرجوش. تما فين خاص يعني الناس ديال الدولة يدخلوا ويعبروا لنا السرعة ديال الموتور تما. اما الا السيد خدا الموتور ودارو في سميتو وخرج به انه للشارع، هذيك الساعة باش نجيو حنا نعبروه ليه فراه ما يمكنش، راه غير dépasser ليه هذيك السرعة ديال 57. وكنتمناو من يعني الناس اللي يحطوا هذا القانون هذا يقوموا بواحد المراجعه، لان هذا القانون اول حاجة راه هو لصالح المواطنين، كيحمينا حنا كمواطنين اللي كنستعملوا هاد الدراجات. الدولة راه دايرة بحال الام ديالك. انت الا بغيتي تاخذ موتور النهار الاول غتمشي عند الام ديالك كنقول لها باغي ناخذ موتور، غتقول لك لا ولدي، غتخاف عليك. راه كذلك الدولة ملي شافت نسبه ديال الحوادث السير مرتفعه، خصوصا في الدراجات النارية اللي النسبة لهم طلعت 40%، راه الدولة خافت على الشعب ديالها، يعني خافت على المواطنين ديالها. راه حاجة عادية ان الدولة غادي تقول لك خصني ندير قانون باش الحوادث ينخفضوا. غير هو 57 راه تعداو بها على المواطنين، تعداو بها على الدرويش بالذات، والناس اللي م préparé ال moteur ديالها راه ما كتشدش في هذه الحمله، راه كيشوفوا ال barrage كيهربوا. وحتى ديك l'appareil speedomètre اللي داروا كيعبروا بها الماطر ما كتخضعش للشروط اللي خص يعني يكون الموتور. يعني الا حطيناه في ال terrain مثلا، ركبنا عليه في الشارع، راه الشروط اللي تكون غادي فيهم الموتور راه ماشي هما نفس الشروط اللي كينطبقوا على ديك l'appareil. ال moteur ما حابسوش البرد، يعني كيكون واقف قدامه غير حيط اولا دايرين ليه واحد plaque plein قدام الرويده ديالو حابساه، وهذاك اللي تيكون كيكسري على الموتور ما كيكونش راكب على الموتور. يعني الانسان اللي كانت فيه غير 80 كيلو وجالس هو على الموتور حاط رجليه في الارض بجوج، راه ما حاطش 80 كيلو كامله. وما عبروش لينا الموتور في الطلعه، ما عبروش لينا الموتور في يعني deux places. هاد الحوايج كاملة خاص اعاده النظر فيها. فكنتمناو من الناس اللي حطوا هذا القرار يعاودوا يديروا مراجعه ويعطيونا يعني قرار اخر يكون مناسب اللي غادي تخضع ليه هاد الدراجة هذه. لان نقولوا الحملة بدات بصحاب ال préparation 110، دابا راه هبطات الموتور القانوني. انا كندوي معاك دابا موتور قانوني كيمشي l'appareil، كتشدو، كيطلعوا ليه الموتور، كيمشي ليه ال fourrière. فكنتمناو انه اعاده النظر في هذا القانون اللي دار جديد. خويا، دابا الدرويش راه مابقاش كيركب على موتورو. دابا الحملة هذه اللي دازت دابا ربما اليوم الثالث ولا اليوم الرابع اللي بداو في هذه الحمله. دابا الدرويش حاليا موتورو حاطو. شحال من واحد كيجي عندنا حنا دابا كتجار تيقول لك خويا باغي نبيع هذا الموتور. ما يمكنش حنا غادي نشريو هاد الموتور هادو، الا شريناهم ما غاديش يتباعوا لينا، راه غتوقع شي ازمة في البلاد. راه هذا قطاع حيوي. اللي جينا نشوفوا هذا القطاع في المغرب راه كاين العديد من الشركات، راه الا جيت نسميهم لك راه بزاف، راه بلا ما نذكروا الاسماء ديالهم. راه كاين شركات هنا في حي الصناعي راه كتدخل لها كتلقى شركة مخدمه مع 200 واحد، 300 واحد. donc هاد الماطر ما بقاوش كيتباعوا، راه هذيك 200 واحد اللي خدام غير في شركة واحدة كاملة غتصبح عاطلة عن العمل. احنا راه غنزيدوا نساهموا في نسبه البطاله. راه انا هنا عندي خويا هنا في المحل، هذا المحل خدامين منه خمسة العائلات. غتهبط هو محل اخر هنا لتحت حتى هو فيه شي ستة العائلات ومع اربعه، محل اخر هنايا. يعني هذا قطاع حيوي. دابا هما راه غيمسوا، à part انهم غادي ياديو الدرويش اللي راكب على الموتور، راه غيمسوا عائلات اخرى اللي كترزقوا الله من هذا ال domaine هذا. فاحنا راه كنتمناو فقط اعاده النظر. حنا راه مع الدوله، شي اي قرار عطاتو لينا الدولة كيحمي المواطن حنا معاه، ولكن خص غير ذاك القرار يكون كيستوعبوا العقل. واي واحد يعني قلنا ليه قانون كذا كذا يعني يستوعبوا، يعني غيتقبل ذاك القانون. ماشي انت جيتي حطيتي ليه قانون لا لا، لا ما يمكنش انه يدخل لك راسك وبغيتي تطبقوا عليه. فكنتمناو فقط من رجال اللي حاطين هاد القرار هذه اعاده النظر ويديروا لنا شي حل جديد. 49 normalement، 49 normalement راه خصها يعني ال top speed ديالها يكون كيوقف في 75، 80. الا تعدلات راه كتفوت 80، غير باش نكونوا متفقين. كاين اللي كتلقاه هو مرودي موطورو راه كيوصل ليه حتى 80. 49 ما يدير فيها حتى شي حاجة قانونيه، كتقدر توصل حتى 80. يعني هذاك القرار اللي حاطين لينا هما ديال 57 راه قرار ظلم بزاف ديال الناس اخويا. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في قناتنا ما 5 TV وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد وزيارة موقعنا www.ma5tv.ma.